أقصد، لم أقصد أن أرج الهواء حولك حين نظرت إليك، لم أقصد خدش عينيك وأنا أراقص رموشها، لم أقصد زحزحة حبات الرمل التي وطأت وأن أحب ما أحببت، لم أقصد اختيار حروف الهجاء التي هجتني فبعثرت مهجتي، لم أقصد غير ذاك الفؤاد الذي بيني وبينك. أفهمت قصدي؟ لما وضعت يدي على مقلة الماء لم يكن قصدي إفساد عطشك، وحين نسجت من خصلات شعرك أحلاما مجهضة لم أقصد صد أحلامك. لما رافقتك نظراتي وأنت تهربين مني لم أقصد أن أخيفك مني، وفي آخر حروف الهجاء أدمعت ياء يتمي رسمت ما يشبه رمسي على شاطئ القلب حيث جلستِ.